يلاه معانا. الله تعمر هذا شي حادقين صراحه، توحشنا البقول، والله العظيم ما سبناش. زينة هذه صنجبرو يوريني البقول من يجي. شوف شوف علاش فرت وراه لي مبقى به. صباح الخير، صباحتو مزيانين بخير. المهم كما سمعتوا على عينيكم احنا ماشيين اختي نبقلوا اليوم البقول البقول. ها انتم ماما فين هي؟ ها هي. الناس اللي كيقولوا لي علاش ما هزيتي شي ولدك عاوتاني بيدك، فين با؟ شوف السطح صاحب لي با. اش فرتو صافي. علاش ما هزيتي شي ولدك بيدك؟ على حسب ماما ما كتخلينيش، كتقولي تي ما فيك روح، تي ما فيك روح. لا خليني انا نهزو وحفيده، اش باش نعمل لها؟ عند عزيز كتهزو. هادشي اللي كاين. اما الشغل راني كنعاونها في الشغل، ما شاء الله عليا حدقه. يلا معنا يلا. الله لا جاو كيصباح، الاجواء رائعة يا خوت، الاجواء رائعة. نتوما شوفوا معنا المنظر، الطبيعة، شحال ما صورنا معكم الطبيعة. السطح، الحويجات. والله الا تفشلت. يلا يلا معنا. الله تعمر هذا السطل الصراحة، القول فاتجه قليل ياه. ندي غير هذا مايا. كحيتي لك الصفرة. تنظر نقي. حيدي راهي. توحشت الكرموس الصراحة يا ثلاث وقت. والو خوتي كما شفتوا صراحة جينا نقلبوا على البقول، جينا زعما بحال شي حادقين صراحة. توحشنا البقول والله العظيم ما سبناش في هاد الاتجاه، يعني خصنا نمشيو شي بلايص اخرين اللي فيهم الربيع كثر، فهمتوني؟ ولكن حنا كنقلبوا الصراحة جاتنا الصدمة، الصدمة الكبرى، ما كاينش بقول. ممكن غنقلبوا تنشوفوا واش غنصيبوا ولا لا. هانتوما معنا. هذه هنا غيرنا. عايرنا قالت هنايا بصح ما كاينش، كاينش اما يا قليل واحد القرنينه هنايا. مري قرنين زينة هذه صنجبرو. كاين شي قليل داكشي وصافي. عاير الله بحالنا داكشي قليل. شوفوا شنو وقع ماما، شنو وقع لك؟ مستقرب. تهرس الموس. اليوم با يوري. يوريني البقول من يجي. ناري ناري يا باش قالت لك ماما الموس عزيز عليها، ديالو. الموس ديالو كيقطع به تا هو. هانتوما خوتي عندكم معكم تا جولة من فوق. هانتوما صرتونا هابطين. ها يما يما الحبيبة طريقه، شو انا شني لابسه خايله سندلع تاني ها كنلبس ونزيد، عندي غير الصراحة. لا طالعه ماما كاينش البقول، ما كاينش، ما كاينش البقول. ها نتوما هاد الطريق هادي عمري ما جبتكم مني لا ياكم. شوفوا شوفوا. وهاي انا يا اختي، هاي انا ماشيين. صراحة ما جبرناش اليوم البقول، كنا بغينا نعمل لكم معكم شي طويجين ديال البقول فاعل تارك على الكانون، ولكن ما كتبش شميشه خصنا نفتح عيني. ايوا ها نتوما الاجواء كي عندنا غزاله، نصور معكم حتى نوصلوا للدار. وشكرا لكم، ما من like والله كثروا لي ال like. والو اما يا كاين شي نشروهم وصافي. خصنا نشروهم، ما كاينش البقول. بغينا زعما نبقلو. والو ها الحومه. ايوا والو راهي قريب يطيح وعاجبو حالو ساكت. عفيرت يا عفيرت. يلا يلا خوتي السلام عليكم. ما جبرنا بكل الصراحة الله. المهم اللي كاين راه بارطاجيتو معكم، ما تنساونيش من like وشكرا. يلا bye bye، تهلاو لي فراسكم.